أحب الله من قلبي وأقصده على دربي أعدد من فضائله. كيف أعرف أن الله يحبني؟ سؤال رائع جدا. إن كنت تحب الله، إن كنت تعلم من نفسك أنك تحب الله، فاعلم بأن الله يحبك، لأن الله جل وعلا يقول في الحديث القدسي الذي رواه البخاري وغيره من حديث أبي هريرة: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته. الحديث. فإن كنت تحب الله امتثلت أمره واجتنبت نهيه ووقفت عند حده. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فالمحبة، محبة الله، أصل من أصول الإيمان. شجرة المحبة، محبة الله، شجرة في أصل القلب أو في قرار القلب، جذرها في قرار القلب وفرعها متصل بسدرة المنتهى، تؤتي ثمارها من الاتباع والامتثال والاجتناب والوقوف عند الحدود والخشية والإنابة والتفويض والرجاء إلى غير ذلك، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. ومحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم محبة تابعة لازمة لمحبة الله عز وجل، وعلى قدر محبتك لله تكون محبتك لرسول الله وليس العكس، وعلى قدر محبتك لله تكون محبتك لرسول الله، لأن محبتك للنبي تابعة لمحبتك لله جل وعلا. فعلى قدر حبك لله يكون حب الله لك، على قدر حبك لله يكون حب الله لك. واسمع التانية دي كمان: وعلى قدر رضاك عن الله يكون رضا الله عنك.